والفرقان، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واسع العطايا، من على عباده بمواسم الخيرات ليغفر لهم بذلك الذنوب ويكفر عنهم السيئات. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، أفضل المخلوقات وخير من صام مقام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون، اتقوا الله ربكم واعبدوه واشكروه على ما أنعم به عليكم، واحمدوه واعرفوا نعمته عليكم بمواسم الخيرات التي تتكرر عليكم كل عام، ليتكرر بها عليكم من الله الفضل والإنعام. أيها المسلمون، لقد أظلكم شهر عظيم وموسم كريم تتضاعف فيه الحسنات وتكفر فيه السيئات. إنه شهر رمضان الذي فيه أنزل القرآن، إنه شهر الصيام والقيام، شهر الصدقات والبر والإحسان، شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران. يقول تبارك وتعالى في كتابه العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أيها المسلمون، إنه قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة، شهر هو عند الله أفضل الشهور، وأيامه أفضل الأيام، ولياليه أفضل الليالي، وساعاته أفضل الساعات. دعيتم فيه إلى ضيافة الله، وجعلتم فيه من أهل الكرامة. أنفاسكم فيه تسبيح، ونومكم فيه عبادة، وعملكم فيه مقبول، ودعاؤكم فيه مستجاب. فاسألوا الله ربكم بنيات صادقة وقلوب طاهرة أن يوفقكم لصيامه وتلاوة كتابه، فإن الشقي من حرم غفران الله في هذا الشهر العظيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا في هذا الشهر الصيام والقيام، وأن يجعلنا من عباده المعتوقين من النيران. أيها المسلمون، لقد فرض الله علينا الصوم كسرا لشهواتنا، فإننا بصيامنا لهذا الشهر الكريم نكون قد وفقنا المولى عز وجل للكف عن الشهوات والأغراض الدنيوية، ونكون قد مدنا الصلة بالله سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم
لعلكم تتقون. عباد الله، شهر رمضان شهر ينتظره العباد الصالحون، ينتظرون أيامه ولياليه ليزدادوا بالطاعات نساء ورجالا، بما أنه شهر التقوى والمغفرة والرحمة والعتق من النيران. وإن الصيام عباد الله ليطلع به على صدق صاحبها إلى الله علام الغيوب الذي يعلم خائنة الأعين. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى على سيدنا محمد، قال: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة ب10 أمثالها، مصداقا لقول الله تعالى: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها إلى 700 ضعف. قال تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. يدع شهوته وطعامه من أجلي. فالصوم جزاؤه عظيم عند الله سبحانه وتعالى، والأجر والثواب من جنس العمل. أيها المسلمون، إن أيام الدنيا قصار وأيام الآخرة طوال، ومهما أكثر الإنسان من الحسنات فإنه لا يمن بذلك على ربه، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. فإنه كلما كثرت الحسنات ينتفع بها العبد في الآخرة الباقية التي ليس لها نهاية. فأقبلوا في شهر رمضان، شهر التوبة والرحمة والمغفرة، شهر القرآن وشهر الفتوحات والبطولات. أقبلوا إلى ربكم بفعل الخيرات والبركات وأعمال البر والطاعات، وتذكروا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أجود ما يكون في رمضان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يحرمنا من شفاعة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يجعل التقوى لنا أربح بضاعة. ونسأله أن لا يجعلنا في شهر رمضان لهذا العام من أهل التفريط والإضاعة. فيا من ضيع عمره، يا من ضيعت يا عبد الله كامل العمر في التسويف، سوف أفعل كذا وأفعل كذا وأقوم بكذا. يا من ضيعت عمرك في غير الطاعة وفي التفريط وفي التسويف، هذا موسم تفتح فيه الجنان وتغلق فيه أبواب النيران. إذا جاء شهر رمضان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وسفدت الشياطين. ما معنى سفدت الشياطين؟ يعني سلسلة الشياطين. ما يبقاش عندك عذر قدام ربك في إنسان ما يدخلش يصلي صلاة الجماعة. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن قام رمضان، وقت نقول قام رمضان إيمانا واحتسابا، أضعف الإيمان أنك تجيب صلاة العشاء مع الإمام ولا تنتهي ولا تخرج إلا أن تنتهي بانصراف الإمام كما جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم، إلا مع آخر صلاة من صلاة التراويح. هذا ايش معناتها؟ قام رمضان إيمانا واحتسابا، إيمانا بفرضية هذا الشهر، بفرضية صوم هذا الشهر، واحتسابا للأجر والثواب عند الله. العمل يكون
لله جل جلاله، لله سبحانه وتعالى. وليحذر الصائم مما أعده أهل الانحلال ودعاة الفساد. وكم نعيش في زماننا الآن في زمن المغريات، أهل الفساد وأهل الضلال من برامج مضلة ومشاهد مخلة. ليس من معقول إنسان صايم ويجي يبدأ ينظر ويقلب بصره من قناة إلى قناة، وفي برامج الفساد اللي قاعدين نشوفوا الآن في الأعلام الموجود الآن في جميع أكثر القنوات. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا أمام هذه الفتن. وراقبوا الله أثناء صيامكم من النظر إلى الحرام، فالصوم ينمي الشعور بمراقبة الله ويزكي النفس بالطاعة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي